بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخذنا حديث أبي ذر الحديث 25 من يسمى المتن. عن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وبكل تكبيرة صدقة، وبكل تحميدة صدقة، وبكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. ونهي عن المنكر صدقة. ونهي عن المنكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أو يأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجرا؟ قال: أورأيتم لو وضعها في الحرام. قال أرأيتم إن وضعها في حرام. لو وضعها في حرام كان عليه وزرا. فكان عليه وزرا. قال: فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجرا. رواه مسلم. وفي بضع بضم الباء. حديث لي بعد حديث أبي هريرة كله سلام. طيب أبي ذر. عن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن لكم في كل تسبيحة صدقة. بكل أرأيتم لو وضعها في حرام كان عليه وزر. فكذلك إذا وضعها في حلال كان له أجر. رواه مسلم. طيب حديث 26 كله سلامة قاسم لم تحت. طيب أين زيد؟ عبد الله. طيب محمود. سويت لي. طيب ناخذ إن شاء الله بحول الله سبحانه وتعالى الحديث 27 المعذرة عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك. البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن.
هذا كلام النووي رحمه الله. هذا الحديث كذلك من جوامع كلم النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهو حديث النواس رضي الله عنه أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن البر، فقال: البر حسن الخلق. البر ينقسم إلى قسمين: بر بين العبد وربه، وبر بين العبد وبين الناس. البر الذي يكون بين العبد وبين ربه هذا هو الإيمان بالله سبحانه وتعالى وامتثال الأوامر واجتناب النواهي، وهذا الذي ذكره الله سبحانه وتعالى في آية البقرة: ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا، الآية. فهذا البر الذي يكون بين العبد وبين ربه. والممتثل لهذا القسم من البر هؤلاء الذين يسمون الأبرار، الذين قال الله سبحانه وتعالى فيهم: إن الأبرار لفي نعيم. فالبر بين العبد وبين الله سبحانه وتعالى هو الإيمان به وببقية أركان الإيمان، وكذلك امتثال أوامر الله سبحانه وتعالى واجتناب النواهي التي نهى عنها الله جل في علاه. أما البر القسم الثاني الذي هو البر الذي يكون بين العبد وبين الخلق وبين الخلق، فقد أجمله النبي صلى الله عليه وسلم في كلمة، قال: البر حسن الخلق. وحسن الخلق هذا قسم من البر كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم جماعه حسن الخلق. حسن الخلق يكون بين العبد وبين الناس بأمور كثيرة، كما مر بنا: بذل النذى وكف الأذى وطلاقة الوجه والعفو عن الزلل والصفح عن الخطأ. هذا كله يدخل في حسن الخلق. وحسن الخلق هذا الذي هو المراد في هذا الحديث البر الذي هو يكون البر الذي بين العبد وبين الناس. طيب، هل البر على مرتبة واحدة أو هل الأبرار على مرتبة واحدة؟ إذا قلنا بأن البر يكون بين العبد وبين ربه وبين العبد وبين الناس، وقلنا بأن البر هو الذي بين العبد وبين ربه هو الإيمان، وذكرنا أن الإيمان يتفاضل أهله، وكذلك البر الذي هو بين العبد وبين الناس على مراتب، فليس كل الناس على مرتبة في حسن الخلق. إذن الأبرار لما تفاوتت هذه الأمور كان الأبرار على درجات متفاوتة. طيب، قال النبي صلى الله عليه وسلم: والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. النبي صلى الله عليه وسلم عرف الإثم هنا أو جعل للإثم هنا ميزانين: ميزانا جعل ميزانا ظاهرا وميزانا باطنا. قال: الإثم ما حاك في النفس، هذا الميزان الأول. هذا الميزان الباطن يحيك في نفسك، يعني يتردد في نفسك فعله. الميزان الآخر: وكرهت أن يطلع عليه الناس. لما تأتي أن تفعل هذا الأمر أمام الناس لا تستطيع، تجد أنك تتوارى عن أعين الناس حتى لا يقع منك هذا الفعل. إذن الإثم جعل النبي صلى الله عليه وسلم له ميزانا ظاهرا وميزانا باطنا. الإثم ما حاك في نفسك، تردد في نفسك، كان في نفسك تردد في فعل هذا الأمر، وكرهت أن يطلع عليه الناس. إذن خلاصة الحديث أن البر حسن الخلق، جماعه حسن الخلق الذي بين العبد وبين الناس، والإثم ما كان فيه تردد في الصدر، وكذلك تكره أن يراك الناس على هذا الفعل. وفي رواية وابصة قال له النبي صلى الله عليه وسلم: جئت تسأل عن البر؟ فقال: نعم. قال: استفت قلبك،
البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، كما مر بنا. إذا كان الإثم ما كان فيه تردد وكراهة أن يراك الناس على هذا الأمر، فيكون البر عكس هذا، ما كان فيه طمأنينة في القلب وعدم تردد في الصدر، وكذلك النفس تطمئن إلى هذا الفعل لو رآه الناس على هذا الأمر فلا يقع في قلبه ما يكره. ثم قال: والإثم ما حاك في نفسك وتردد، ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس وأفتوك. فالإثم يكون فيه تردد كما مر بنا، يكون فيه تردد في القلب، يكره أن يطلع عليه الناس على هذا الشيء. وهذا هل هو خاص بالأمور العادات أو يدخل حتى في العبادات؟ هو عام في كل شيء. يعني قد تجد أناسا هم يعتقدون أنهم يتعبدون الله سبحانه وتعالى، لكن يعني أقرب الصورة الذين يربون الناس على الحزبيات وعلى البدع وعلى هذه الجماعات المنحرفة. تجد هؤلاء الناس يختفون عن أعين الناس. يعني مثلا أصحاب الحزبيات لا تجدهم يظهرون أمورهم أمام الناس، لذلك تجد أمورهم عملهم في خفاء، اجتماعاتهم سرية، يعملون في ظلمات الليل. فهذا لما وكرهت أن يطلع عليه الناس. هؤلاء الناس لا يأتيك، لو كانوا على دين صحيح وعلى عقيدة صحيحة وعلى منهج سليم، لماذا لا يعلنون مناهجهم أمام الناس؟ تعال علم الناس في المساجد. أنت تتكلم عن دين الله سبحانه وتعالى، ودين الله واضح ليس فيه خفاء. وأن يحشر الناس ضحى، موسى عليه السلام قال لفرعون: وأن يحشر الناس ضحى، الذي معه الحق لا يهاب الناس. لكن لما كانوا على الباطل فهم يربون أتباعهم على التخفي والسرية حتى يزرعون فيهم أفكارهم ثم ينضمون إليهم. لذلك قال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: إذا رأيت الناس يتناجون في أمر دينهم فاعلم أنهم على ضلال. يتناجون يتكلمون في أمور الدين بخفية، وليس أمر ظاهر أمام الناس. فاعلم أنهم على ضلال. وهذا حال الحزبيين والحزبيات. لذلك الإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن أفتاك الناس وأفتوك. هذا الذي تردد، قد يأتي إنسان ويستفتي عالما شيخا، فيفتي مثلا له بأن هذا الأمر لا بأس به، فيقع في قلبه نوع من التردد، إما أنه لم يوصل الصورة صحيحة إلى هذا الشيخ، أو أن الشيخ لم يستفصل على هذه المسألة، أو لم يحط بجوانبها، أو أن الشيخ مثلا استعجل في نظره في الفتية، فهذا يقع في نوع من التردد. فهذا الذي عناه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث: وإن أفتاك الناس وأفتوك. ويدخل في هذا الأمور المشتبهات، فاستفتي قلبك: وإن أفتاك الناس وأفتوك. وهل كل تردد في الصدر، لو أن إنسان سأل عالما ووقع في قلبه تردد، هل كل تردد يعد معتبرا؟ المسألة فيها تفصيل. إذا كان العالم أجاب بدليل من الكتاب والسنة، فهنا وجب على المستفتي أن يعمل بفتوى العالم، بل إنه لو خالف فتوى العالم فهنا قد يقع في الإثم، لأن الأمر فيه دليل. ولو فتح الإنسان باب التردد في الأمور التي قرنت بأدلة والعياذ بالله لهلك. لكن لو كان الدليل صريح واضح، قال الله قال رسول الله، فهنا وجب عليه أن يطرح التردد الذي في قلبه ويعمل بالدليل.
الحالة الثانية أن يقع التردد من جهة اختلاف المفتين. يعني قد يأتي إنسان ويعرض مسألته على شيخ فيفتيه، ثم يعرض مسألته على شيخ آخر فيفتيه، أو تكون مسألته فيها قولين لأهل العلم. فهنا التردد لا يكون بأن يأتي بقول من عنده يعمل به، لأن المسألة إذا دارت فيها، يعني إذا دارت بين كلامين لأهل العلم لا يجوز له أن يعمل بما في قلبه ويخرج عن فتوى العالم. يعني يقع هنا التردد بين الفتوى، بين كلام هذا وكلام هذا لا بأس به. قد يعني يقول مثلا يقع في قلبه تردد، هل هذا هو المصيب أو هذا هو المصيب، فهذا لا بأس به. وهنا يغلب جانب الأعلم منهما أو الذي فتواه تنطبق على حاله منهما، لكن لا يكون التردد بأن يخرج عن أحد هذين القولين. الحالة الثالثة أن يأتي ويعرض مسألته على عالم فيجيبه، لكن يقع في نفسه أنه لم يوضح الصورة كاملة إلى هذا العالم، أو ربما العالم لم يستفصل على أمور يعني هي متعلقة بالفتوى، أو أن العالم كما مر بنا يعني لم يحط بالمسألة من جميع جوانبها، فيقع في قلبه التردد. فهنا نقول ينطبق عليك هذا الحديث: وإن أفتاك الناس وأفتوك، إن وقع في نفسك التردد فتوقف حتى تستبين لك المسألة جلية. وضحت الصورة؟ 3 حالات: ما كانت فيها المسألة مقترنة بدليل هنا وجب عليه اتباع الدليل. إذا كانت المسألة تدور بين كلامين لأهل العلم لا يجوز أن يخرج لقول آخر من نفسه بناء على ما يقع في قلبه من التردد من فتاوى أهل العلم. إذا كانت المسألة أن الصورة لم تصل إلى هذا العالم تصله وصولا يعني جليا صحيحا، فهنا إذا وقع في قلبه تردد فهذا لا يلام عليه حتى تستبين له المسألة من جميع جوانبها. وبهذا نكون قد انتهينا. وقبل أن نختم مجلس اليوم أحب أن أنبه على سبق لسان وقع مني لما تكلمنا على معنى الحمد لله. يعني لما تكلمنا على الحمد لله قلنا بأن الحمد هو وصف المحمود بأفعال الحسنة وصفاته الحميدة مع المحبة والتعظيم. وقلنا الحمد إذا تكرر ذكرت أنت صار ثناء. طيب نعم الحمد يعني إذا تكرر الحمد صار ثناء. طيب وذكرنا أن اللام في الحمد لله لام الاختصاص. قلنا الحمد لله معناه جميع المحامد مختصة بالله سبحانه وتعالى، وهنا السبق وقع مني. اللام هنا ليست لام الاختصاص ولكنها لام الاستحقاق. لام الاستحقاق يقول أهل العلم ضابطها أن تقع بين معنى وذات. الحمد معنى، الله سبحانه وتعالى ذات، فلام الاستحقاق تكون بين معنى وذات. الحمد لله جميع المحامد، جميع الصفات الحسنة والأفعال الحميدة، صفات الجمال والجلال هي مستحقة لله سبحانه وتعالى. أما لام الاختصاص هذه ضابطها أن تقع بين ذاتين، لكن تدخل على ما لا يتصور منه الملك. كما تقول هذا البساط للمسجد، البساط للمسجد، البساط ذات، المسجد ذات، لكن المسجد لا يملك البساط. فهنا يقولون بأن اللام هذه للمسجد هذه لام الاختصاص، يعني هذا البساط خاص بالمسجد. لام الملك تقع بين ذاتين لكن تدخل على من يتصور منه الملك. تقول المال لمحمد، محمد ذات، المال ذات، محمد يملك هذا المال لأنه يتصور أنه يملك لأنه عاقل. فهنا تقول المال لمحمد أي المال ملك لمحمد. إذن هنا اللام لها 3 معاني: تأتي للملك، وتأتي للاختصاص، وتأتي للاستحقاق التي هي مثالها
الحمد لله. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين.